الحلقة اللي فاتت اتكلمنا عن أفكار جان جاك روسو اللي قلبت الترابيزة وقالت الحكام شغلتهم تنفيذ الإرادة العامة للناس، والعقد الاجتماعي مش بين حاكم وشعب، لا ده بيننا وبين بعضينا، واللي نتفق عليه الحاكم ينفذه. وفكرة ان الحاكم فوق واحنا تحت دي اتقلبت خالص. وحكينا ان روسو ما كانش مستريح للبرلمانات بتاعت عصره، وقال ان الحل ان الناس كلها تتجمع مع بعض وتقول اللي هي عايزاه ونتفق مع بعض، يعني فكرة الديمقراطية المباشرة. الحلقة دي احنا هنركز على البرلمانات بتاعتنا دلوقتي، والبرلمانات بتاعتهم زمان كانت عاملة ازاي. واكيد مش هقول لك يا سلام على برلمانات زمان ايام ما كان البرلمان قد كده. تقلق تتنفعل. السيد رئيس الحكومة يصعب الحوار كيف ما بغيتي وبغات الحكومة ما غنمارسوش الدور ديالها. تكلم عن العدالة والمساواة في المساواة في انتوا لو تعرفون شنو عدالة ومساواة ما عندكم. مع الاسف يسمى كيما يديروا له اسم المواطن يديروا كيما يدير العجار مسكين كيما هكذا، يبقى يقولوا له احبط اطلع احبط اطلع احبط اطلع. هذا هو لازم يدير العجار. مهما كان في اصابات وفي اي حاجه المنتخب بتاعنا هيفرحنا وهيجيب لنا الكاس بتاع مين؟ بتاعنا. وتحيا مصر. شكرا. من عصور قديمة جدا كان في مجالس للحكم، سواء من كبارات البلد او الاغنياء او شوية ناس مستشارين كده، يعني تلاقيهم قاعدين حوالين الحاكم كده ويجمعهم شوية ويتكلموا مع بعض. بس يمكن يكون اول برلمان مشابه للبرلمانات بتاعتنا الايام دي كان برلمان بتاع ليون، ودي كانت دولة موجودة في شمال اسبانيا والبرتغال حوالي بين القرن العاشر وال12. الملك بتاعها كان مزنوق في حرب كده وعايز دعم، فدعا ممثلين للشعب عشان ينضموا للبرلمان بتاع الاعيان والنبلاء، وحط خط تحت كلمة الملك هو اللي دعاهم من نفسه. الموضوع فضل كده في كل الدول لفترة طويلة جدا. الحاكم من نفسه يجيب شوية ناس مستشارين أو يعمل اتفاقية مشاركة عشان يكسب دعم النبلاء وكبار ملاك الأراضي، يعني لو ملك مش قوي. المهم عضوية البرلمانات دي كانت بالتعيين من الملك أو بالوراثة بناء على العيلة أو الأملاك أو أي حاجة ملهاش أي علاقة بعموم الناس. وتأثير القرارات بتاعت المجالس دي استشارية، في الغالب مش ملزمة قوي إلا يعني لو الملك ضعيف أو حاجة. وولاء أعضاء البرلمانات دي أو سميها المجالس الاستشارية هو الحاكم اللي حطهم مكانهم، أو ولائهم لمصالحهم وعيلتهم وفلوسهم اللي خلتهم أعضاء في البرلمانات دي، بس أكيد مش الشعب، لأن عموم الناس ملهاش دور في الحكاية ولا هم السبب في وصول الناس دي لعضوية المجالس دي. ده تاريخيا. بس طبعا النقله لبرلمانات الايام دي بتاعت السويد والنرويج ما جاتش مره واحده، دي اخذت وقت طويل جدا وعلى مراحل. وكان من اهم مراحل التحول ده كانت فكره الضرائب، ان الناس والنبلاء وملاك الاراضي بالتحديد كانوا عايزين يحدوا من قدره الملك في فرض او زياده الضرائب، وبداوا من اول فكره ان زياده الضرائب مش هتفرض الا بموافقه الممثلين بتوعهم. وطبعا جاي دور البرلمان عشان يلعب الدور ده، بس طبعا ولا كان ليهم تاثير في مين اللي بيحكم ولا الملك هيعمل ايه في بقيه الامور. ومع التطور شويه شويه ووجود ملوك ضعفاء وكمان زياده قيمه الفرد واستمرار الضغط على الحكام من الاغنياء وملاك الاراضي وساعات من عموم الناس، وصلنا للبرلمان الانجليزي بتاع القرن ال17 وال18 وال19 وهكذا. البرلمان الانجليزي كان متكون من مؤسستين: مجلس اللوردات، وده بيكون في العضوية بالوراثة، يعني انت ابوك من النبلاء او اللوردات فهتكون من بعد عضو فيه، او انت اصلا مع نفسك كده راجل غني وماله هدومك. المؤسسة التانية هي مجلس العموم، ودول اعضاء بيتم انتخابهم، بس مش كل الناس كان مسموح لها تصوت في الانتخابات. التصويت المحدود ده كان بيخلي عدد معين من الناس يقدروا ينتخبوا اعضاء مجلس العموم، والناس اللي كان متاح ليها تصوت في الانتخابات كان لازم يكونوا بيمتلكوا كمية معينة من الأراضي، والكمية دي كانت بتزيد لو في حد عايز يتسمح له إنه يرشح نفسه، لدرجة إنه كان بيتقال ساعات إن مجلس العموم يقدر يشتري مجلس اللوردات 3 مرات، دليل على الغنى الفاحش لأعضاء المجلس بالمقارنة مع الطبقة الأرستقراطية. والبرلمان الإنجليزي ما كانش استثناء في موضوع انفصال أعضائه عن عموم الناس، ده كان شيء طبيعي. وعشان كده جان جاك روسو اللي شفناه الحلقة اللي فاتت كان شايف ان البرلمان بالمنظر ده عمره ما هيشتغل لمصلحة الشعب، لان عموم الشعب اصلا مش مسموح له ان هو يشارك،
واللي وصل أعضاء البرلمان دول لمناصبهم مش عموم الناس. أعضاء البرلمان طبقة لوحدهم بيعبروا عن مصالح الطبقة دي. ويكفي عشان تتخيل القصة دي كانت عاملة ازاي ان اقولك ان واحد بس من كل 12 راجل بالغ كان له حق التصويت. الرجالة بس. ولما الدنيا اتعدلت شوية وقللوا الشروط المطلوبة من ملكية الأراضي والأملاك، كان واحد من كل 6 رجالة إنجليز كان له حق في التصويت. بس طبعا ولا العمال ولا الفقراء ولا الستات ليهم حق في التصويت. موضوع الستات ده عشان ما كانش فيه أفكار المساواة بتاعت قاسم أمين على أيامهم. لحد 1928 في انجلترا الستات مثلا ما كانش بتصوت في الانتخابات، وكان يعني بينظر للست سياسيا ان رأيها هيكون زي رأي جوزها او ابوها، فملهاش لازمه تشارك معانا، فما كانتش بتصوت في الانتخابات. من الاخر ده برلمان اخره يدافع عن مصالح اعضائه بس والكريمه بتاعت المجتمع. لو حبينا نقارن البرلمانات بتاعت الايام دي عندنا وبرلمانات القرن ال17 وال18 عندهم، هنلاقي ان احنا ما عندناش المشكله بتاعت حق المراه في التصويت، لان حق المراه في التصويت والمشاركه موجود تقريبا في معظم الدول العربيه. بس موضوع انفصال مصالح اعضاء البرلمانات دي عن عموم الشعب يخلينا نفكر ونحاول ناخد الموضوع من جذره عشان نفهم ليه. هو ليه بقى الاغنياء بس هم اللي كان مسموح لهم حق التصويت، وكانوا بيصمموا النظام بصراحه ووضوح ان يكون للاغنياء ومصالحهم وبيكتبوها كده وش؟ ببساطة كان في خوف من عموم الناس من الفقر والتعليم. وحط 100 خط تحت كلمة الخوف من الفقر والتعليم، عشان المشكلة دي احنا محشورين فيها من القرن ال18 في مجتمعاتنا، مع ان الناس عندنا في بلداننا العربية مسموح لها ان هي تشارك في الانتخابات، بس النظام متصمم بالتزوير والألاعيب في الانتخابات عشان يلغي تأثير المشاركة دي ويوصلنا لبرلمانات القرن ال18 حتى لو كل الناس شاركت في الانتخابات، ويطلع لنا برلمانات كده ديكور حلو يسمع كلام الحاكم وما يتحدهوش وما يمثلش عموم الناس ورغباتها. واعضاء البرلمانات دي ولاهم لفلوسهم وعائلاتهم او للنظام اللي خلاهم يكسبوا الانتخابات او غمض عينيه وهم بيكسبوا الانتخابات. وكلنا عارفين ان البرلمانات دي من المحيط للخليج لا بتغير ولا هتعرف تعمل تغيير. برلمانات كده من جوه روحها روح برلمانات القرن ال18 والباقي كله شكليات. أشكر الله سبحانه وتعالى على خسارة هيلاري كلينتون وأوباما ونهاية حكم المسيح الدجال. طبعا في النهاية برنامج الحكومة موافقون سيدة فطالما برلماناتنا شبه برلماناتهم زمان، خلينا نفكر كده على المكشوف ونشوف حجاجهم اللي كانوا بيقولوها زمان في العلن عادي كده. وعلى فكرة هتلاقي ناس كتير حواليك وحواليا مقتنعة بنفس الحجج دي النهاردة، وفي اللي بيقولوها وش كده وفي الناس اللي في السلطة مش بتقولها قوي صراحة كده. زي ما قلنا كان أهم حاجتين مخوفاهم زمان من مشاركة عموم الناس في الانتخابات كانوا الفقر والتعليم. أولا الفقر، كان في خوف إن تأثير الفقراء والعمال اللي هم العدد الأكبر من الشعب على النتيجة الانتهائية للانتخابات وتوجهات البرلمانات اللي هتطلع من الانتخابات دي. بالشكل ده البرلمانات دي هتركز على مصالح وطلبات الفقراء ويهملوا خالص المصالح الاقتصادية المعقدة. يعني هيزودوا المرتبات ويقللوا عدد ساعات العمل ويجبروا الملاك ان هم يدوا العمال فلوس كتير، وفي النهاية هيؤدي لخراب البلد كلها، مش الأغنياء بس، لا ده على المدى البعيد الفقراء كمان، لأن المصانع هتقفل من كتر دلع العمال. ببساطة كأن الفقراء هيوزعوا الفلوس عليهم وهيودونا كلنا في ده. الحاجة التانية اللي كانت مخوفاهم هي التعليم. لاحظ ان احنا بنتكلم في القرن ال17 وال18 ما كانش فيه تعليم إلزامي بتاع اليومين دول ويلا نروح المدرسة والحاجات دي، ومش من الطبيعي انك تروح تتعلم، ده الأغنياء بس هم اللي كانوا بيتعلموا وممكن الناس متوسطة الحال. بس بالتأكيد التعليم ما كانش منتشر وسط عموم الناس والعمال والفقراء خصوصا. فلو ادينا الفقراء وعموم الناس حق التصويت وهم العدد أكبر، فهيكون سلمنا رقابينا لجهلة مش متعلمين أصلا ولا حتى بيعرفوا يقروا ويكتبوا، وهيصوتوا لأي حد يضحك عليهم بكلام فارغ أو يديهم شوية فلوس ويشتري أصواتهم. فبناء على أسلوب التفكير ده كان من الطبيعي الطبقة اللي فوق ترفض مشاركة عموم الناس في الانتخابات،
وكانوا بيعملوا قوانين عشان كده، وكانوا بيقولوها كده بصراحة ومن غير لف ودوران وتزوير انتخابات والحاجات دي. يعني من الآخر بلاش الفقراء والمش متعلمين. مش بيفكركم بحاجة الموضوع ده؟ 1000 جاهل و20 مثقف، هنلاقي انه رأي الجاهل هيسيطر على 20 مثقف. يبقى اذا انا برتكز بالدولة مش برفض. الجاهل ده لم يكن امين مع نفسه، فازاي يبقى امين اساسا على الدولة؟ الامثل ان احنا نقاطع الانتخابات اللي جايه يا فندم، لانها اكيد هتكون زي اللي قبلها، هيلعبوا دور السكر والزيت اللي كانوا بيعملوه. هذه انتخابات خاضها الأغنياء وصوت فيها الفقراء. اللي نزلوا هم الناس اللي محتاجة تبيع أصواتها، الناس اللي محتاجة الفقراء والمهمشين. ظاهرة الموجهين الذين يقومون بتوجيه الناخبين خاصة الأميين. خطورة الظاهرة تتمثل في التأثير على الناخب للتصويت لتيار معين. أيوة، الشعب كله عندنا مسموح له يشارك في الانتخابات، بس في ناس كتير من بيدعوا ان هم النخبة عندنا دلوقتي بيقولوا ان شعوبنا مش جاهزة للانتخابات، وتأثير التعليم والفقر واضح. وفي ناس من النخبة دي قالت لك وش كده حق الانتخابات لازم يكون لحملة الشهادات الجامعية وبس، لان المش متعلمين سهل ينضحك عليهم، وبيبصوا على النسب الأمية في بلداننا العربية وهكذا. وكمان تسمعهم طول الوقت بيشتكوا من تأثير الزيت والسكر والرشاوي في الانتخابات، كأنهم برضو خايفين من تأثير الفقر. وبيستشهدوا كمان بنتيجة الانتخابات اللي حصلت بعد الربيع العربي في كام بلد كده، يعني لأنها كانت انتخابات نزيهة مقارنة بالعك اللي كان بيحصل قبل كده. طبعا مش محتاج أقول لك إن نفس الناس اللي بتقول على نفسها نخبة دي لو نتيجة الانتخابات كانت على هواهم يقول لك الشعب بتاعنا واعي وذكي وحضارة والكلام اللي انتوا عارفينه ده. أما لو نتيجة الانتخابات ما طلعتش على هواهم يقول لك أصل رشاوي والزيت والسكر ونسبة الأمية عالية والشعب لسه مش جاهز. طيب ده رأي الناس اللي بيتقال عليهم نخبة. طب الناس اللي في السلطة مش هينفع كده يقول لك وش إننا لازم نحد من تأثير الفقر والجهل، وعشان كده هنلعب في الانتخابات ونزورها، لأننا في الآخر عايزين برلمان بتاع القرن ال17 وال18 كده والشعب مش جاهز وسيبوا لنا الموضوع ده. لا، الناس اللي في السلطة بيصمموا الانتخابات بتاعتنا ان هي تطلع برلمان القرن ال18 بحيث ان هي برلمانات مش ملزمة للحاكم وهو اللي بيمشيها على مزاجه، وبيتدخل بصورة غير مباشرة، والسلطة بتتدخل بصورة غير مباشرة في مين يكسب ومين ما يكسبش. وكمان اعضاء البرلمان ولائهم الاساسي مش لعموم الناس، لان الناس مش هي مصدر قوة عضو البرلمان، ومش مصدر السلطة، ومش هي اللي وصلته للسلطة. الأصوات الترشيح أمره سهل، أي حد عايز يرشح نفسه يرشح نفسه، محدش هيقول له لا. بس ينجح إزاي؟ دي لعبتنا احنا بقى، مش تزوير لا سمح الله، لا. بس زي ما تقول كده احنا دارسين نفسية الشعب المصري. وعشان كده أي حاكم من المحيط للخليج لازم يتحكم في لعبة الانتخابات، وده بيتم بطريقتين: التدخل الناعم والتدخل الخشن. التدخل الناعم ده إن الدولة بتلعب في الانتخابات بشياكة، يعني تظبط الكثافة السكانية مع الدوائر وميول الناس اللي موجودة في المكان ده، تضم دايرة على دايرة، تقسم دايرة ل2 عشان تضمن النتيجة النهائية، ضيف على ده لجان قبول المرشحين ويدوروا على ورق التجنيد وموضوع جنسية المرشح. وكمان حاجة مهمة، النظام ما بيحاربش مشكلة التصويت المعتمد على العائلات والعشائرية والقبلية في الانتخابات. اوعى تكون فاكر ان هدف اي نظام عندنا مهما قال هو القضاء على تأثير الانتماءات الأولية اللي اتكلمنا عنها في الحلقة الثامنة والتاسعة. لا، مفهوم العائلات والعشائر والقبائل في الصعيد وفي سيناء في مصر، مش في مصر بس، في الأردن وسوريا والمغرب واليمن وهكذا، ده مهم جدا للنظام، لأن الانتخابات بتكون أسهل، لأن النظام بيعمل اتفاق مباشر أو غير مباشر مع رؤساء العائلات والعشائر والقبائل عشان نشوف مين اللي هينجح من غير دوشة، وعشان نقلل من تأثير عموم الناس على نتيجة الانتخابات بأقل تزوير. فالنظام بيقعد وبيعرف في قعدة كده مين المفروض يكسب الانتخابات المرة دي ومين المفروض يكسب الانتخابات المرة الجاية. وكمان جزء مهم من التدخل الناعم هو اللعب في جداول الانتخابية، انك ما تلاقيش اسمك اصلا، او تروح تصوت في الانتخابات على اساس ان اسمك مكتوب في الدايرة دي تلاقيه متسجل في الدايرة التانية. او ايام مبارك كان لازم تسجل اسمك في الكشوف الانتخابية، وما ينفعش تصوت بالبطاقة والهوية بتاعتك، وعشان تسجل اسمك لازم تروح تقف في طابور وبيتعمل في ميعاد معين في السنة. وطبعا الكشوف دي في ايد وزارة الداخلية، تحط وتشيل اسماء الناس او ما تشيلش اسماء الناس اللي بيموت. حاجة مهمة كمان في موضوع التدخل الناعم ده هو ان عموم الناس تفقد احساسها ان البرلمان ده له اي لازمة وانه مش هيعرف يغير اي حاجة، فالناس تفقد الامل
وتقول لك انتخابات ايه وكلام فارغ ايه، انا مش رايح اصلا. وعشان يحصل ده الاعلام بيسفه المرشحين والمجلس ده اصلا، ويقول لك الناس ما بتشتغلش وما لهمش فايده، ويركزوا ان الناس دي اخرها تبني جامع او مدرسه او تجيب لك شغلانه وخلاص. وفي نفس الوقت الاعلام يركز ان التغيير والنجاح الحقيقي بيجي من عند الرئيس او الحاكم الحكيم المستنير، زي ما شرحنا في حلقه ميكافيلي. اما بقى التدخل الخشن في الانتخابات ده بيكون مهم لو الطرق اللي قلنا عليها دي ما جابتش نتيجه قوي. التدخل الخشن ده مثلا نقفل اللجنه الانتخابيه ونمنع الناس اصلا من ان هي تنتخب بالقوه، ونحوط الدايره بالدرك او بالامن المركزي، او نقتل المرشح، او نلغي الانتخابات من الاصل. طبعا هم مش بيلغوا الانتخابات كده عشان يقول لك النتيجه مش عجبانا، لا، هم بيقول لك اصل البلد بتمر بمرحله حرجه والوضع في المنطقه والكلام اللي انت عارفه، او نخلي المحكمة الدستورية تحل البرلمان عشان بطلان في دستورية بعض القوانين، أو أي كلام من اللي انت عارفه ده، أو يلفقوا قضية للمرشح، أو يطلعوا له ورق قديم وقت ما يحبوا عشان يطلعوه من البرلمان. طب ليه كل المجهود ده أصلا؟ ما طالما الناس كلها عارفة إن المجلس ده في شنك، ليه بنعمل انتخابات من أصله؟ لازم نعمل انتخابات، ومفيش أي حاكم حاليا تقريبا يعني حتى اشد الديكتاتوريين ما بيعملوش انتخابات. يعني مبارك وبن علي وصدام والاسد والبشير و تقريبا اي ديكتاتور في اي حته في العالم حاليا لازم يكون عنده برلمان، وده ل6 اسباب. بس قبل ما نشوف ال6 اسباب دول لازم نعرف هيحصل ايه لو الحكام سابوا الانتخابات تعدي كده وما عرفوش يستخدموا حجة التعليم والأمية ولا حجة الفقر عشان يشتتوا الناس، وكمان ما عرفوش يلعبوا لعبة التزوير بحرفنة، ويادوبك عدى شوية مرشحين كده مستقلين. ساعتها في الحالة دي ممكن يطلع لك مرشح يفتكر نفسه مستقل والنظام ملوش فضل في وصوله للبرلمان، ويتجرأ ويكلم حاكم البلد أو الملك أو الأمير بالطريقة دي. بك لأنك الوحيد في السلطة، لأن ما في مجلس أمة ولا في حكومة، السلطة اليوم بيدك لوحدك في البلد، والصوت صوتك، ولا صوت في البلد إلا صوتك الآن، فاسمع صوتنا القادم من سلطة الشعب. الأزمة اللي تعاني منها الكويت اليوم ما هي فقط أزمة دوائر ولا عدد أصوات، القضية أكبر بكثير. نعم، نحن نمر في مرحلة مفصلية، أما أن ينتصر الشعب ويحافظ على إرادته وكرامته وسيادته، أو تنحدر الكويت إلى هاوية الحكم الفردي. نحن لن نسمح لك يا سمو الأمير، لن نسمح لك، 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 لن نسمح. طبعا البراك ده اتسجن على الكلمتين اللي قالهم دول. انا هنا مش قصدي البراك كشخص، لا، هو شخص حلو ولا وحش ولا ممول ولا لا، دي بتاعتك انت. بس البقين اللي قالهم دول ما يقدرش عضو برلمان يقولهم بسهولة في مصر وفي دول تانية كتير وهو بيخاطب حاكم بلده. الفكرة هنا ان لو عملنا انتخابات حرة بجد او نص حرة وتسرب شوية ناس، ممكن نطلع ناس مستقلين ممثلين لعموم الشعب، او على الاقل عارفين ان اللي جابهم للبرلمان ده هو عموم الناس، واللي هيخرجهم من البرلمان ده هو عموم الناس. يعني مصدر السلطة هو عموم الناس، وحط مليون خط تحت كلمة مصدر السلطة، لان دي مصيبة سودة لأي حاجة وتقلب الترابيزة. فموضوع الانتخابات والتلاعب فيها سواء الناعم او الخشن عشان نفصل ونقلل تأثير عموم الناس ده مفهوش هزار، ومفتاح مهم من مفاتيح السلطة، او الانقلاب عليها او الخروج عليها. نرجع تاني بقى نحاول نجاوب السؤال اللي سألناه لكم اخر الحلقة اللي فاتت: ليه كل الحكام حاليا عندهم برلمانات مع ان الناس كلها عارفة ان البرلمان ده ملوش تأثير، والحاكم عارف ومصممه اصلا عشان ما يوجعش دماغه بالبرلمان؟ ليه المصاريف دي كلها؟ وليه وجع القلب وانتخابات برلمان كل كام سنة ومراقبين وتدخل ناعم وتدخل خشن، وكل الناس عارفة ان ده في الكليتش؟ ده زي ما قلنا عشان 6 اسباب. السبب الاول ان الحاكم بيكون محتاج البرلمان يساعده في خنق وتشتيت المعارضة. يعني انت لو حاكم وما عندكش برلمان ولغي البرلمان من اصل، ساعتها الناس هتقول لك مفيش قدامنا حل غير الشوارع عشان نقول رأينا ونعارض، لان مفيش باب للمعارضة والمشاركة في الحكم. لكن مع وجود البرلمان انت هنا كحاكم بتقول لهم، او يعني بتمثل ان في باب مفتوح للمعارضة، وده كمان بيخلي يحصل تخبط في المعارضة نفسها، لان جزء من المعارضة بيكون شايف ان هو ما ينفعش يشارك في البرلمان وهو ملوش لازمة تحت حكم قمعي، وجزء تاني
بيكون شايف ان المعارضة مهمة في تحت اي ظرف، ولازم نشارك حتى لو هامش الحرية ده قليل والناضل. فانت كديكتاتور اول حاجه كسبتها من وجود المعارضه انك هتقدر تصيع على المعارضه بحجه ان في وسائل مشروعه للمعارضه، وكمان تخليهم يتعاركوا مع بعض. ولو حد قال لك انه معارض ومش عاجبه قول له ما تنزل يا اخي تشارك في هذا العرس الديمقراطي وبلاش السلبيه دي، ودعونا نبدا بالتغيير من انفسنا. وطبعا انتوا عارفين بقيه الحكايه اللي بنسمعها قبل كل انتخابات. تاني سبب ان احنا ما بقيناش عايشين لوحدنا دلوقتي، والدول بقى لازم تاخد بالها من شكلها قدام المجتمع الدولي والعالم بره. وعشان نكون واضحين قدام المواطن الاوروبي والامريكي اللي بيصوت بره، لان حكومات الدول ما بيفرقش معاها الكلام ده. فانت كديكتاتور شكلك مش هيبقى لذيذ لما تبقى حاكم وكمان ما عندكش برلمان اللي هو المفروض بيمثل اراده الشعب. يعني البرلمان كده زي حته الورده اللي بتتحط في الجاكيت، وبالذات لما يكون تبعك كحاكم وايدك محطوط عليه، فتخليهم يعملوا حاجه وقوانين كده انت عايزها، وبعدين ترجع تقول دي اراده الشعب والبرلمان موجود. والكلمتين برضو اللي كلنا عارفينهم من المحيط للخليج. السبب الثالث ان الرئيس مش فاضي يا ابني. الرئيس او الملك او الامير دايما وراه مسؤوليات كبيره والراجل مش فاضي. وهنا بقى بيجي دور البرلمان، فيكون في حبه قوانين كده او قرارات أقل أهمية من الباقي من الناحية السياسية. يعني قوانين الحضانة والجواز والطلاق والمرور والمعاشات والمخالفات والصرف الصحي، قوانين البنى وكل الكلام ده. فبدل ما الحاكم يوجع دماغه في الكلام ده فبيسيبوا للبرلمان. رابع حاجة في ليه أشد الديكتاتوريين بيبقى عندهم برلمانات، إن يبقى في حاجة كده نضرب فيها كشعب، بدل ما نقول إن الرئيس ما بيعملش وننتقده ونروح في داهية. لا، احنا كشعب نخبط في البرلمان والنواب اللي بيناموا والنواب اللي ما بيحضروش الجلسات واللي ما بنشوفهمش الا لما يكون في انتخابات، وننتقد البرلمان. حاجه كده تركب مع الموضوع بتاع انتقاد الحكومه والوزراء في الحاجات الغلط بس، ونمجد في الحاكم في الحاجات الحلوه. طبعا لان سياده الرئيس او الملك ما بيكونش ليه دعوه بالمصايب، وبيكونوا هم بس السبب في الرخاء. ودي حاجة برضو تركبها كده مع صورة الحاكم اللي اتكلمنا عنها في حلقة ميكافيلي. مع ان يا اخي لو في مشكلة في الصرف ولا المية ولا المرور ولا الوظائف في دايرة واحدة ولا محافظة واحدة، هتبقى مشكلة النائب او المحافظ او الوالي بتاع الحتة دي. اما لو كل الدوائر فيها نفس المشكلة، دي مشكلة هيكلية في النظام حضرتك. المهم، رابع وظيفة للبرلمان انه بيشيل النقد والشتيمة بدل الحاكم. خامس حاجة بقى هي القانونية. الحاكم مهما وصل الجبروت بتاعه محتاج قانون يحكم بيه، وإن أفعاله يكون شكلها قانوني. وده بيكون دور مهم للبرلمانات بتاعتنا من المحيط للخليج. فالرئيس أو الملك أو الأمير ياخد قرارات أو يطلع لنا باتفاقيات، والبرلمان يأمن ويوافق عليها عشان الحاكم كده يبقى شكله كيوت، والراجل ما بيعملش حاجة ضد إرادة نواب الشعب. وده بيدي قانونية للأنظمة بس مش شرعية. وفي فرق كبير جدا بين القانونية والشرعية. مثلا في أمريكا كان زمان في قوانين موافقة على العبودية، بس هل القانون ده شرعي وأخلاقي مبني على الموافقة والرضا والصالح العام، ولا مبني على فرض القوة والأمر الواقع؟ ده الفرق بين القانونية والشرعية، بس ده مش موضوعنا دلوقتي. المهم، البرلمانات بتاعت أي ديكتاتور مهمة جدا لأن هي بتدي قانونية، وبتخلي القانون عموما أداة في إيد الحاكم. يشرع قانون فكل أفعال الحاكم وسياساته تكون قانونية، ويجرم أي حد مش على هوانه مش على هوا الحاكم. سادس حاجة وآخر حاجة بقى، دي نقطة مهمة جدا، تشرح لنا ليه أي ديكتاتور بيصر إن يكون عنده برلمان مع إن كل الناس عارفة إن ده برلمان كرتون. الأنظمة دايما محتاجة نخبة وطبقة تقف في ظهرها ومصالحها توافق مصالح النظام. البرلمانات دي بقى بتكون عاملة زي شبكة المصالح أو شجرة منافع مربوطة بالنظام. فالنظام بوجود أعضاء البرلمان بيخلق نخبة مصالح مرتبطة باستمرار الوضع كما هو عليه. مثلا نواب الحزب الوطني أو حزب البعث أو حتى أعضاء البرلمانات اللي بتتشكل بناء على تقارير المخابرات والأمن الداخلي بدول تانية، دول شجرة مصالح ومنافع. ال100 ولا ال300 ولا ال500 شخص أعضاء البرلمان بينجحوا بناء على دعم أو قبول النظام، وبالتالي بيدافع عن النظام. فبدل ما أنت عندك 10 ولا 15 واحد في إيديهم السلطة وفوقيهم الملك ولا الرئيس ولا الأمير، لا، أنت عندك 100 ولا 400 ولا 500 واحد منتشرين في كل دايرة ومدينة في البلد، مستفيدين من وجود النظام واستمراره، لأنه هو اللي ضمن وصولهم للمكان ده. والنظام بيفتح لهم من ناحية تانية
او بيغمض عينيه على فسادهم ومشاريعهم، لان هدف النظام ان هم يكونوا معاه واقوياء بيه، وهم هدفهم النجاح المالي والمعنوي، او ان يكون كبير العيله او كبير المنطقه، او يؤكد زعامته على العشيره ولا الطائفه ولا القبيله. والكلام بتاع عضو المجلس جه عضو المجلس راح. فولاء الاعضاء دول الاصلي للمصالح الشخصيه اللي النظام ساعدهم فيها او سكت عنهم. وعلى فكره مش لازم يكونوا كل اعضاء المجلس فاسدين، لا خالص، في منهم ناس كويسه ومن قلبهم، بس مصالحهم في استمرار الوضع اللي نجحهم. لا تكونش فاكر ان الاحزاب الحاكمه عندنا في كل الدول العربيه من المحيط للخليج معموله عشان المواطن وعندها التزام حزبي وقاعده جماهيريه والكلام الحمصي ده. دي شجره منافع ومصالح تحمي النظام والحاكم وتدافع عنه في كل مربع ودايره. ما هو النظام لما بيزور الانتخابات ويقفل عليها، اختار ينجح مين واختار ما ينجحش مين، هو هدفه يربط الناس دي بيه. شفت بقى ليه كل الأنظمة الاستبدادية تقريبا في العالم بيكون عندها برلمان وبيحرصوا على كده؟ يا ابني الديكتاتورية دي معلمة، مش أي حد كده يموت الناس ويستولي على الحكم ينفع يبقى ديكتاتور. في الحلقة دي احنا شفنا برلمانات زمان وفهمنا ليه برلماناتنا بتاعت الأيام دي شبهها، بس برضه لسه ما شفناش حل لموضوع التعليم وموضوع الفقر والخوف على تأثيرهم في الانتخابات. انا وانت عارفين في ناس كتير حوالينا بيكلمونا في الموضوع ده، ما ينفعش نشارك عموم الناس في الانتخابات هيودونا في داهيه. اكيد في حل، واكيد في فلاسفه فكرت في الموضوع ده قبل كده، وده هيكون موضوعنا الحلقه الجايه مع فيلسوف الحلقه الجايه. ما تنسوش تعملوا لنا شير ولايك وسبسكرايب. اشوفكم الحلقه الجايه.